السلام عليكم متتبعين ديالي، كيف ما وعدتكم فانا غنجيب لكم ديما الجديد ان شاء الله. فاليوم جبت لكم هذا الكيك اللي ما كيحشمش، وكنبغيكم انكم تبهروا الضيوف ديالكم. هذا الكيك اللي كيجي زوين وكيجي بنين، بلذه رائعه بالسيترون، وكيجي انديفيديوال كيف ما كتشوفوا. فكنتمنى انكم تجربوا ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش تابوناو عندي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وما تنساوش ديروا لايك لا فيديو وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. بقاو معايا تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. عندي هنا في المكونات كيف ما كتشوفوا عندنا زوج تاع البيضات، عندي قبصه ديال الملحه، عندي تقريبا معلقه صغيره ديال ليزيست ديال الحامض، شورة الحامض، عندي معلقه ديال الخل، وعندي ساشيه ديال الخميره ديال الحلوى، عندي نصف كاس تاع السنيده ونصف كاس تاع الزيت ونصف كاس ديال الماء، وعندي كاس ونص ديال الفورص مغربل. فبقاو معايا تشوفوا الطريقه. هنا ناخذ الاناء ديالنا غندير فيه جوج بيضات وغنضيف عليهم هذاك نصف كاس ديال السنيده. غنخلطوا كل شيء بالطراب الكهربائي من الاحسن، حنتاش باش الا عندكم المولينكس تقدروا ديروا مولينكس، فانا كنفضل انني ندير هذا الطراب. فكنخلط السنيده والبيض ديالنا حتى كيمتزجوا. كنضيف هذيك القبصه ديال الملحه، وغادا نضيف هذاك نصف كاس ديال الزيت. هاد الكيكه كتجي زوينه وخفيفه، تقدر تكون هي المعتاده اللي عندكم، ديروها في جميع لي ميني كيك كيجيو زوينين. وكنزيد هذاك الزيت ديال الحامض، كنزيد معلقه ديال الخل، كنخلط كل شيء، وغنضيف هذاك نصف كاس ديال الماء. هنا غنحاول نضيف هذاك كاس ونصف كامل ديال الدقيق ديالنا، يكون مغربل كيف ما قلت لكم ضروري. فهنايا غنحاول نبدل، ناخذ الفوي اليدوي. فغنخلط، ضفت الكيس ديال الخميره وغنضيف الدقيق كامل. وخات بالكم الخليط كيف ما كتشوفوه خفيف، مي راه كتجي الكيكه زوينه وما كتجيش قاصحه ومدقسه من الداخل. كنضيف هذاك الدقيق كامل اللي عندي كاس ونصف. هاد الخليط غيعطيني 11 مول. هنا غناخذ لي مول ديالنا، غنكون ديجا دهنتهم بالزبده ورشهم بالدقيق. كنحاول نخوي الخليط، ما كنحاولش نوصل حتى الفوق باش يبقى لينا فين يطفخ لينا الكيك ديالنا. هنا كنكون شعلت الفران على درجه حراره 180 درجه. كنشعلو ديما الفران على الكيك من التحت حتى كنشوفوا الكيك بانها نشفات وما بقاتش جاريه، وكنشعلو عليها من الفوق. تقريبا هاد الكيك ما فتش فيها 20 دقيقه دغيا طابت لينا. كيف ما قلت لكم قبل خرجت لي 11 كيك ميني كيك. هنايا كناخذ ديما هنا هاد الماريس باش كتعاونني، فضروري خاصها تكون عندكم في الدار. من بعد ما غندخل هاد الكيك للفران غنحاولوا نوجدوا هذيك الكريمه اللي غنعمروا بها هذيك الحفيره اللي في الكيك. هنا خديت تقريبا كاس ونص ديال الحليب وجوج معالق ديال عصير الحامض وقشره ديال الحامضه، وخديت جوج معالق تاع كريم باتيسيير وثلاثه معالق ديال السنيده. غنديروا كلشي فوق البوطه ونبداو نحركوا حتى كي نحصلوا على كريم باتيسيير تكون ثقيله شويه. نحاولوا انها نحركوها باش ما تحرقش لينا. هنا زدت راس المعلقه ديال الزبده باش كتعطينا واحد اللمعان في لي طاغ ديالنا، عفوا في الكيك ديالنا. من بعد غنخرج كيف ما كتشوفوا كيدي مولا لينا دغيا وكيجي زوين وخفيف. كنصحكم انكم تجربوه.
هنا غادا نزوق انا باختيار ديالي، غندير ندهن الجوانب بالعسل وغنزوقهم باللوز كونكاسي من الجناب، ومن الوسط غنخوي هذيك الكريم باتيسير من بعد ما بردات لينا. ودرت قطرات من الروح ديال الحامض، زوقت بيهم من الفوق، كيجيو بهذا الشكل هذا، كيعطي شكل راقي وزوين. كنتمنى تجربوه ونتمنى تدعموني. وكيبقى تزيين اختياري، فانا كانت عندي شيطه، عندي هاد كريم، هاد عفوا هاد الروح ديال السيترون، قلت علاش لا ندير بهاد لي بوين، وكيجي في هاد الشكل هذا. شكرا وكنشكركم على المتابعه.